الله أكبر.
ومن دلائل نصر الإسلام الوعد بالتمكين للمؤمنين ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. ومن دلائل نصر الإسلام الوعد بهلاك المكذبين وعذابهم ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا آياتنا أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ومن دلائل نصر الإسلام الوعد بالرباني بأن أهله غالبون وأن أعداءه مغلوبون. Thank you.